Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne في une nouvelle vidéo Inch'Allah. اليوم تحت الطلب ديالكم قلت لي présenter لكم un étude de cas ou un exercice de synthèse sur les amortissements et bien sûr avec un grand plaisir. اليوم إن شاء الله عندنا un exercice ديال l'entreprise textile. اللي مشينا شفنا travail à faire. غادي نلقاو la première question هي déterminer la date de création de l'entreprise. Très bien. Une fois que tu as la question, le type de question, on va l'élément qui est lié à cette date. Il a l'exercice les frais de constitution sont liés à la date de création de l'entreprise. Ça marche. Donc, on va calculer le D. Le D, la durée de ce dernier. Les frais de constitution. خصكم تعرفوا ان لا فورمول ديال الكومول دامورتيسمون هي لا سول فورمول اللي كنحسبوا بها كاع مثلا فاش غيقولوا لي نحسب لو طو ولا نحسب الفي او ولا الفي او. في او هي فالور دونطري وفي او هي الفالور دوريجين راه بجوجهم بحال ولا نحسب لو كومول دامورتيسمون يعني هذيك هي لا فورمول اللي متداوله بزاف. دونك كوم رابيل لا فورمول هي هذه لا بروميير كيسيون. لا فورمول هي في او فوا T sur 100 fois D sur 12. Sur 12, et la quantité exprimée en mois. Et la quantité exprimée en année, quand il fois D, est égal à le cumul d'amortissement. Très bien. هذا فورمول إن شاء الله هي نسبة غنخدمو دابا. ولكن خصني نشوف واش لي زانفورماسيون اللي كاينين في هاد لا فورمول عندي كاينين موجودين. VE هي ديال الفري دو كونستيتيوسيون هي 50000 درهم. وي لو طو عندنا هو 20%. لو دي ديجا لو دي هو اللي غنقلبوا عليه باش نلقاو لا دات دو لا كرياسيون دو سيت انتربريز. اي لو كومول دامورتيسمون معطي ليا. غادي ندوي على لو كومول دامورتيسمون افون دو باسي لو كالكول اللي هو ساهل بزاف. خصني نلاحظ انا فين ولا فاش معطي ليا لي زانفورماسيون ديال ليكزارسيس. الا كان معطيني انا المعلومات في لا بالونس ابري انفونتير راه ماشي بحال معطيني المعلومات في لا بالونس افون انفونتير وماشي بحال معطيني المعلومات في لو بيلون. بمعنى الا تعطى ليا في لو بيلون ولا في لا بالونس ابري انفونتير تنسطر على ابري انفونتير. مثلا تعطاو لي ديال او 31/12/2015 يعني انا خصني اوتوماتيكمون نعرف بلي داك لو كومول دامورتيسمون اللي تماك راه ديال او 31/12/2015. باغ كونطخ الا تعطات ليا بالونس افون انفونتير راه خصني نكون متاكد ان داك لو كومول دامورتيسمون نحتفظوا بنفس لا دات ديال او 31/12/2015. خصني نكون انا عارفه بلي داك لو كومول دامورتيسمون اللي معطيني او نيفو دو ليكزارسيس راه ديال 2014 ديال N-1. داكوغ هذه تاهي كوم رابيل. دونك ان شاء الله غادي نعمروا لي دوني ديالنا. في او قلنا هي 50000 درهم فوا لو تي هو 20%. دي كنقلب عليه لو كومول دامورتيسمون هو 40000 درهم. هنا لا لاحظتوا كتبت غير دي ما كتبتش دي سور 12. حنا كنعرفوا اوطون كو قرينا هاد لو موديل ديال لانفونتير كنعرفوا باللي لي فري دو كونستيتيوسيون بوحدهم الا كانوا راه بوحدهم ماشي هاد المعلومه اللي غنقول على كاع اي حاجه امورتيسابل نو غير لي فري دو كونستيتيوسيون الا كانوا انغاجاو مثلا في لو موا 2 ديال 2010 مثلا وبغينا نحسبوا حنايا لا دوطاسيون ديال 2010 ولا لانويتي ديال 2010 ما غاديش ندير الفي او فوا لو تي فوا 10 sur 12 يعني حيت حنا تا لو موا 2 دونك نحسب لو موا 2 لو موا 12 هي 10. نو لي فري دو كونستيتيوسيون كنحسبوا كيل كو سوا لا دات دونغاجمون يعني لو موا دونغاجمون كنحسبوا لاني اونتيير يعني من الاول يعني 12 sur 12 يعني الفري دو كونستيتيوسيون مثلا كانوا امورتيسابل سور 4 ans مثلا سور 5 ans راه كل عام في هادو راه حاسبين حنا 12 sur 12 يعني بمعنى لانويتي لا دوطاسيون ديال هاد لي 5 ans كاملين راهم قد راهم لي ميم. تري بيان. دونك فاش غادي نحسب غادي ندير 50000 فوا 20% و لو ريزولتا غادي ندير 40000 سور داك لو ريزولتا اللي غيعطيني غتخرج لي دي ايت ايغالا 4 يعني 4 ans.
هاد 4 ans هادي غادي تساعدني انا باش غادي نحسب لا دات دو لا كرياسيون. انا كنعرف بلي خدمت بلو كومول دامورتيسمون ديال 2008، يعني غنرجع 4 سنين للور. 2008 2007 2006 2005. Donc la date de la création de cette entreprise, il y a le 1/1/2005. D'accord? Le 1/1/2005. يعني حيت حنا هاد لو كومول دامورتيسمون راه ديال 2008. يعني غنرجع 4 سنين للور. نتمنى تكون فهمتوا مزيان. Après, غنشوفوا la deuxième question. قال لك déterminer le taux d'amortissement de matériel de transport. Très bien. هنايا خصني نرد البال، واش عندي ماتيريال دو ترونسبور واحد ولا عندي جوج؟ راه خصنا نبقاو نردوا البال. ولا مثلا عندي جوج، حيت هنايا كي قلت لكم كنخدموا بلو كومول دامورتيسمون ديال 2008. الا مثلا كانت عندي واحد الماتيريال دو ترونسبور شريتها في 2009 راه ما داخلاش في لو كومول دامورتيسمون اللي عاطيني انا. دونك الا مشينا شفنا الماتيريال دو ترونسبور اللي مشري من 2008 ورجع للور، يعني ما مشريش ابري 2008، يعني ما مشريش ابري لو 31/12/2008. الا مشينا شفنا هاد المعلومات هادي غنلقاو داك لو ماتيريال دو ترونسبور لا فالور دونطري ديالو هي 150,000 درهم. وهنا خلاص فوا تي، يعني التي هي اللي كنقلبوا عليها، دونك فوا تي سور 100 فوا غادي نحسب شرينا هاد لو ماتيريال دو ترونسبور من نهار دخل لينا لو ماتيريال دو ترونسبور لينا في لونتربريز حتى لو 31/12/2008 شحال عندنا من موا. الا جينا نحسبوا غادي نلقاو 39 موا. دونك هنا غيكون ديجا عندي لو كومول دامورتيسمون في لي زانفورماسيون. دونك هنا غادي يكون عندي الحال ساهل باش انني نحسب لو طو، يعني بلا ميم فورمول غادي نعاود نكرر، يعني غادي نستعمل لا ميم فورمول وغادي نعمر وغادي يبقى لي لو دي هنايا هو اللي مجهول. دونك عندي هنايا الفالور دونطري هي 150,000 درهم. 150,000 درهم فوا تي sur 100 fois 39 sur 12. انا قلت لكم 39,000 جبناها راه من لا دات داكيزيسيون ديال هاد لو ماتيريال دو ترونسبور حتى لو 31/12/2008، يعني شحال من موا وهو عندي هاد لو ماتيريال في الشركه. ايت ايغالا لو كومول دامورتيسمون اللي عندي انا في لي دوني 97,500. ديما كنانسيستي الا كان شي ماتيريال دو ترونسبور معطيني انا في زانفورماسيون ولكن تشرى ابخي لا دات ديال لو كومول دامورتيسمون اللي عندي في لي دوني ديالي راه ما كاينلاش ندخلو، حيت هاد لو كومول دامورتيسمون هذا ديال لو 31/12/2008. دونك غير داكشي اللي مشري عندي انا افون لو 31/12/2008 هو اللي غادي يكون داخل في هاد لو كومول دامورتيسمون. ما كاينلاش انا غنجيب شي ماتيريال دو ترونسبور واحد اخر وغندخلو في هذا وغندخلو في هاد لا فورمول هادي، يعني غادي ندير هذا اونتر بارونتيز بلس هادي وهو ما داخلش في لو كومول، يعني شي حاجه اللي ماشي لوجيك. دونك الا جينا نحسبوا لو تي هنايا غادي تخرج لنا 4875 تي ايتيغالا 4875 تي ايتيغالا 97,500 سوا تي ايغال 20%. تي ايغال 20%. دونك كان حد الان هادشي هذا واضح، يعني ما كاينش شي حاجه اللي كومبليكي، ما كاينش شي حاجه اللي سينو الا كان شي الا كان شي بلوتو لا كيسيون في شي حاجه من هادشي دابا اللي كنخدم حطوها لي في الكومونتير، راه ديما كنانسيستي على هاد القضيه هادي. دونك دابا غادي نمسح لو طابلو باش غنمشيو لا 3 كيسيون. بوغ لانستون كلشي واضح كلشي مفهوم كلشي، يعني فورمول وحده خدمنا بها، يعني هاد لا فورمول هادي خدمنا بها لا بروميير كيسيون اي لا دوزيام كيسيون، وهاد لا فورمول هادي ديال لو كومول دامورتيسمون. دونك غادي نمسح لو طابلو وغادي لا 3 كيسيون عندنا قال لك 3 كيسيون علاش لو بري دو سيسيون، يعني ديتيرميني لو بري دو سيسيون ديال اي بي ام. حنا كنعرفوا بلي تباعت دورون هاد ليكزارسيس هذا اللي كنتريتيو، يعني ديال 2009، يعني تباعت في 2009. حنايا ديجا خصنا نمشيو نشوفوا المعلومات اللي عندنا. حنايا شنو كنعرفوا شي حاجه شي فورمول اللي فيها البري دو سيسيون، شي فورمول يعني اللي داخله فيها البري دو سيسيون باش هي غادي نخدموا عليها باش نحسبوا هاد لو بري دو سيسيون. كنعرفوا بلي لو ريزولطا دو سيسيون
est égal à le prix de cession moins la VNA. Donc, résultat de cession est égal à le prix de cession moins la VNA. هذه واحد لا فورمول حتى هي كنبقاو نخدمو بها. دونك انا لا جيت نشوف هنايا عندي لو ريزولتا دو سيسيون، الا لاحظتوا في ديك لا فراز بلي قال لك لو ريزولتا دو سيسيون هو 4500. تري بيان. دونك عندي هنايا 4500 est égal لو برودوي دو سيسيون عندي هو اللي كنقلب عليه لا في ان ا. كتبقى لي هنايا دابا خصني نحسب لا في ان ا. دونك لا في ان ا شنو كتساوي؟ كنعرفوا بلي لا في ان ا est égale à VE, la valeur d'entrée, moins le cumul d'amortissement. صافي حد هنايا سهلت عليا هاد لا فورمول هادي. دونك غادي نونكادريها باش هادو تبقاو عارفين منو. دونك لا في ان ا غادي نمشي نشوف الفي او ديال هاد اي بي ام، ديال هاد الاي بي ام. عندي في او هنايا هي 20 000 درهم. 20 000 درهم. ولو كومول دامورتيسمون خصني نحسبو، يعني حيت هنايا راه داخل ديال 2009، راه ماشي حدي حد 2008، راه هنا داخله ديال 2009. دونك لو كومول دامورتيسمون كنعرفوه هو راه قبيله قلناه هي لا في او فوا 20% فوا نومبر دو موا. هنا نومبر دو موا ديالاش؟ نومبر دو موا من نهار شرات هاد لي بي ام هادي حتى النهار فاش بعناها، يعني لو جور دو سيسيون. دونك غتكون 20 000 درهم فوا 20% فوا 42 sur 12. 42 من نهار شرينا هاد لو ماتيريال اي بي ام حتى النهار بعناه، حتى النهار خرج من لونتربريز، يعني لا دوري اللي هاد لو ماتيريال اي بي ام عندنا في لونتربريز، عندنا الشركه عندنا 42 موا. دونك هنايا كيكون عندي لاكسي باش انا نحسب لا في ان ا، ما نطولش في لو كالكول، ما نقول نيشان لا في ان ا. غتعطيني لا في ان ا هي 6000 درهم. دونك في ان ا هي 6000 درهم. دونك هنايا غتكون عندي باش نعمر لا في ان ا. دونك هنايا غادي نحط 6000 درهم. صافي عندي 4500 est égal à le produit de cession moins 6000 dirhams. Donc le produit de cession est égal à produit de cession est égal 6000 dirhams plus 4500. 6000 dirhams plus 4500 هذه معادله اللي بسيطه. Donc ce qui implique que le produit de cession est égal يعني le prix de cession plutôt كاع ماشي تقول le produit de cession, le prix de cession est égal à 10500. 10500. Donc est égal à 10500. Très bien. هنايا كنكونوا جاوبنا على لا troisième question اللي حتى هي بسيطه بزاف. شنو علاش اعتمدنا على لا فورمول ديال ريزولتا دو سيسيون. دونك ما عندناش مشكل، كلير تري كلير، لانهم ديجا عطيني لو ريزولتا دو سيسيون وديجا سي فاسيل بور ديتيرميني لا في ان ا. دونك اوتوماتيكمون يعني غيكون عندي ساهل باش نحسب لو برودوي دو سيسيون. دونك غادي نمسح لو تابلو بور quatrième question. عطيني في لا quatrième question la régularisation de la cession de IBM. ولكن avant de répondre على هاد لا question هادي كنمشي نشوف لو كونطابل واش ديجا دار شي écriture. لا مشيت شفت انا لو كونطابل واش دار شي écriture تلقى بلي دار واحد l'écriture و فوس écriture غالطه بتاتا. علاش؟ ناض هو دار في الديبي لا بنك وفي لو كريدي ماتيريال انفورماتيك، ولكن حنا كنعرفوا بلي الريغولاريزاسيون ولا لي زيكريتور لو تريتمون كونطابل ديال فاش كنبيعوا شي ايموبيليزاسيون راه ماشي هكا كيتم. نو يعني كيكون لافي دو كريدي، كيكون لافي دو كريدي بوحدو بلوتو، ابري كتكون لا سورسي بوحدها، ابري كيكون لا دوتاسيون كومبليمونتير ديالها بوحدها. بمعنى انني في ليكريتور ديال لا ريغولاريزاسيون كندير سورتي بوحدو ولا في دو كريدي بوحدو. هنايا نلصق السورتي مع لا في دو كريدي سي فو. حنا كنعرفوا بلي شنو خصو نورمالمون يكون، نقول لكم شنو خصو نورمالمون يكون.
هنا غنقول لكم نورمالمون شنو هو دار هو بنك ماتيريال انفو. نورمالمون في الاصل شنو خصو يكون بنك produit de cession des immobilisations corporelles. même date عاد ندير la régularisation la dotation complémentaire يعني كتكون فيها DEA des immobilisations corporelles. هادي كنديرها باش نكمل لا دوطاسيون يعني ديال هذا العام. بحال حنا مثلا بعناها في شهر 9 ايوا من شهر 1 حتى شهر 9 ما بقاتش عندي انا في الشركه بيان سور بقات عندي في الشركه دونك تنحسب هي دي اللي كنسميوها لا دوطاسيون كومبليمونتير. خلاص كنديرو دي او ا في الديبي يعني عادي وفي لو كريدي امورتيسمون دو matériel de bureau mobilier matériel de bureau aménagement divers خلاص بلا دوطاسيون كومبليمونتير ديالها. ابري كنديرو لا سورتي. كيفاش كنديرو لا سورتي؟ هاد لو كونط هذا il faut le solder. نديرو amortissement du matériel de bureau. الا كانت ني با توتالمون امورتي راه كنزيدو تحتها لا في ان ا des immobilisations corporelles CD. Après, كنديرو في لو كريدي matériel informatique. شفتوا l'écriture normalement les trois écritures اللي خصو يدير لو كونطابل هو ناض وشد ليا بونك من هنايا وحطها هذه جاكسبت. ولكن اللي ما غاديش نتقبل هو ان بنك مع ماتيريال انفورماتيك. يعني في لا ريغولاريزاسيون غيكون عندي دو شوا، يا اما هنا التصحيح غنديرو هنايا، يا اما غادي نانولي هاد ليكريتور هادي. الا شي نهار جاتني شي اكريتور دوخاتني غادي نانوليها ونوض نهضر وندير ليكريتور اللي انا عارفه. دونك غادي نانولي هاد ليكريتور هادي بمعنى غادي نرجع ماتيريال انفورماتيك في الديبي وبنك في الكريدي. سينو نصححها، عندي الاختيار انني نصححها. انا ديك بنك في الديبي جاكسبت، ماتيريال انفورماتيك في الكريدي جاكسبت با. علاش؟ نورمالمون بلاصه هادي خصها تكون برودوي دو سيسيون. دونك في التصحيح غادي ندير matériel informatique وفي الكريدي produit de cession des immobilisations corporelles. فهمتوا التصحيح اللي درت انا دابا هنايا؟ بلاص ما نانولي هاد ليكريتور، انا حتى لانولاسيون ديال ليكريتور راها صحيحه، غير سا سخا ميو الا درنا التصحيح تيكون احسن. هادي جاكسبت با، بلاص ما تكون هادي خصنا نديرو برودوي دو سيسيون. دونك جو في سولدي ولا بلوتو جو في غنرجع ماتيريال انفورماتيك في الديبي وعاد غادي ندير لو برودوي دو سيسيون في الكريدي. كون سا الا جيت نقارن هاد لي دو زيكريتور هادو غنتخيل راسي بحال درت بنك في الديبي وبرودوي دو سيسيون في الكريدي وراه مازال عندي ماتيريال انفورماتيك. تري بيان. لو مونطون اللي كنديرو في هاد ليكريتور هادي هي لو مونطون دو لا سيسيون. دونك حيت ديجا هو هنايا كندير لا سيسيون ب 1500، دونك غتكون 10500. ابري غادي ندير لا دوطاسيون كومبليمونتير، يعني هاد ليكريتور هادي غادي نحسب هاد لي 9 موا حيت حنا بعناها في شهر 9. دونك من شهر 1 حتى شهر 9 راه كانت خدامه عندي في لونتربريز. دونك حنا كنعرفوا بلي الفي او ديالها هي 20000 درهم. 20000 درهم فوا لو طو اللي هو 20% فوا 9 sur 12. هذه هي لا دوطاسيون كومبليمونتير. دونك لا دوطاسيون كومبليمونتير غادي نديرو دي او ا des immobilisations corporelles وفي لو كريدي امورتيسمون في لو كالكول غادي نديرو 20000 درهم فوا 20% فوا 9 sur 12 غادي تساوي لينا 3000 درهم. 3000 درهم في الليبلي غادي نديرو لا دوطاسيون كومبليمونتير. خلاص راها واضحه هذه لا دوطاسيون كومبليمونتير دو ليكزارسيس 2009. دونك ابري غادي نديرو بعدا بلوتو في لا دات غادي نديرو لو 39 2009 نيت،
حيت هنايا كنديروا لو جور دو سيسيون. Après la comptabilisation ou la dotation complémentaire plus la sortie اللي غنديرو من بعد كتكون في 31 في الاخر د العام. لا ريغولاريزاسيون تتكون اصلا في الاخر د العام le 31/12/2009. Très bien. هنا غادي نديرو même date يعني le 31/12/2009. غنديرو amortissement du matériel mobilier matériel de bureau aménagement d'hiver يعني هاد لو كونت هذا amortissement du mobilier matériel de bureau aménagement d'hiver مع la VNA des immobilisations حيت مازال كون كانت توتالمون امورتي ما غتكونش لا في ان على كون كانت توتالمون امورتي غتكون لامورتيسمون دو موبيلي ماتيريال دو بيرو اي اميناجمون ديفير ايت ايغالا الفي او يعني كيساوي لو كونت ديال الماتيريال انفورماتيك. مي هنا مازال ما توتالمون امورتي دونك راه مازال غادي نحطو داك لو كونت في ان ا ديز موبيليزاسيون كوربوريل سي دي اي في لو كريدي ماتيريال انفورماتيك. لي مونطون كيبقاو لي مونطون ماتيريال انفورماتيك كنديرو بلي مونطون ديال في او يعني 20000 درهم باش صافي كيخرج عندي من لو باتريمون. ابري كنمشي نحسب لامورتيسمون هنا راه ما غاديش نمشي نديرها انا بلو مونطون ديال 3000 درهم نو راه هنا خصني نسولديها يعني كاع ديك لامورتيسمون اللي كنت كندير في الكريدي من نهار شريت انا هاد الماتيريال انفورماتيك هذه كامله لا سوم يعني لو كومول دامورتيسمون خصو يتسولدا يعني خصنا دابا نسولديو. كيفاش غادي نديرو 20000 فوا 20% فوا نومبر دو موا يعني من لو جور داكيزيسيون حتى لو جور دو سيسيون. الا لاحظتوا معايا باللي في لا ديرنيير كيسيون هي لا كيسيون بريسيدونت لا تروازيام كيسيون فاش حسبنا لو بري دو سيسيون راه حنا حسبنا الفي ان ا. الا جينا نردو لها راه حنا حسبنا الفي ان ا ولقينا بلي عندنا 42 موا دونك ولقينا بلي الفي ان ا بلي الفي ان ا هي 6000 درهم دونك في ان ا هي 6000 درهم. حيت علاش لقينا الفي ان ا لان درنا لا فالور دونطري موان لو كومول دامورتيسمون يعني داكشي اما كنا حسبنا لو كومول دامورتيسمون بوحدو عاد من بعد درنا موان في او راه خرج لي زعما لامورتيسمون كرا لامورتيسمون. دونك عندي هنايا بلي الفي ان ا ديجا حسبت 6000 دونك صافي لامورتيسمون ما نحتاجش انا ندير 20000 فوا 20% فوا 42 سور 12 صافي غادي ندير 20000 موان 6000 غادي تعطيني هي 14000. باردون هنايا ما حددتش لي في الديبي في الكريدي فهاد بالنسبه لي مونطون حيت جاتني شي شويه مضيقه مي راكم صافي عارفين مثلا هاد لو كونط هاد لو مونطون هذا ديال هاد لو كونط هذا راه في الكريدي دونك راه خصو يكون في الكريدي. في الليبلي غنديرو سورتي دو اي بي ام هنا لا سورتي دونك غادي نمسح لو طابلو تاع هادو. لا 5e كيسيون قال لك calculer et comptabiliser les dotations de l'exercice 2009 c'est bien. اول حاجه كنمشي حاجه بحاجه يعني بلي موبيليزاسيون من الديبار حتى باش ما ننسى شي حاجه. عندي لي فري دو كونستيتيوسيون كيف قلت لكم قبيله كيف قلت ان لي فري دو كونستيتيوسيون كناخذو عام كامل اكسيتيرا. غنزيدكم واحد لا ريمارك دوزيام ريمارك غير بالنسبه لي فري دو كونستيتيوسيون راه لي فري دو كونستيتيوسيون هما اللي عندهم هاد القوانين هادو. اما بالنسبه لي زوط راه شي حاجه باينه ما غادي راه اللي تشرات في شهر جوج راه غندير عليها دي سيو دوز في ديك لا دوتاسيون ديال داك ليكزيرسيس اكسيتيرا. اما لي فري دو كونستيتيوسيون هما اللي عندهم هادشي هذا اللي غادي نقول اللي قلت لكم واللي غنقول لكم دابا هاد لو ريغلومون الاخر. ديما كنرد البال لي فري دو كونستيتيوسيون فوقاش غتكون لا ديرنيير انويتي حيت اون فوا كتكون لا ديرنيير انويتي كندير لا سورتي يعني لي فري دو كونستيتيوسيون الا كانت يعني بحال مثلا انا دابا غنحسب الدوتاسيون ديال 2009 خصني نرد البال انا عندي مثلا هادي امورتيسابل سور 5 ans راني افيكتيفمون امورتيسابل سور 5 ans انا نرد البال واش هادي لا 5e اني اللي غندير عليه لا دوتاسيون اللي غندير عليهم لا دوتاسيون لا سي وي راه غادي مور لا كونطابيليزاسيون ديال لا دوتاسيون ديالها غادي ندير لا سورتي. ما نحتاج تيكونوا بارفوا بحال مثلا في هذا ليكزيرسيس كيكونوا عاطينك ديري ليكريتور دو روتري ديال هاد لي فري دو كونستيتيوسيون مي
la plupart ولا la majorité des exercices ما كتكونش معطيه لكم حيت كون بياج. هذه يعني تقول لك انت خصك مادام قاري هذا الموديول هذا خصك تكون عارفه يعني ما فيهاش شك. سي بور سا اون فوا انا نبغي نحسب نوصل لا كيسيون ديال كالكولي لي دوتاسيون ديال ليكزارسيس ان كو سا سوا هاد ليكزارسيس نرد البال وعندي انا لي فري دو كونستيتيوسيون نرد البال واش لا ديرنيير انويتي سي وي راه حاجه اخرى هذيك راه كندير لو روتري اون فوا كنكونطابيليزي لا ديرنيير دوتاسيون ديال لي فري دو كونستيتيوسيون راه كندير لو روتري اوتوماتيكمون ما نحتاجش انا يقولوها لي واخا في هاد ليكزارسيس هاد ديال لونتربريز تكستيل معطيها لي ولكن راه لا ماجوريتي دي زيكزارسيس ما كتعطاش كوم بياج. دونك لي فري دو كونستيتيوسيون دوتاسيون سامبل غادي نشد في او لا فورمول اللي كيف كنقول لكم اللي هي في او هادو كاملين غنخدمو هكا في او فوا لو تو سور 100 فوا تو سور 100 فوا هنايا ما غاديش ندير دي علاش لان هنايا كنحسب غير لانويتي يعني غير نومبر ان ديال دورون داك لو موا دونك فوا ان سور 12 صافي هادي كتساوي دوتاسيون. راه الدوتاسيون هي انويتي ولا انويتي بس بزاف اللي كيبقى يدوخو في هاد القضيه تقول لك هذيك تحسبوا بها الدوتاسيون ايوا لانويتي الدوتاسيون هي لانويتي وبجوج جمله علاقه بلو كومول دامورتيسمون داكور. شنو الفرق؟ الكومول دامورتيسمون دي راه من نهار يعني هاد لو مونطون اللي كيكون هنا راه من نهار كنحسبوه من نهار شرينا ديك لي موبيليزاسيون حتى لو جور ديال الحساب ديالنا دابا. اما هنايا كنحسبوا غير بحال مثلا هنا غادي نخدموا ديال 2009 غنحسبوا غير شحال هي كاينه في 2009 سي تو بمعنى في الدوتاسيون لا في لانويتي ان est égale à ou inférieur à 12. Par contre, le cumul d'amortissement est supérieur à 12 mois, je traduis les mois. Donc, غادي نبدا الحساب ديالي لي فري دو كونستيتيوسيون عندي هنايا لا فالور دونطري هي 50000 راه كيف حسبناها في الاول كاع راه بدون تغيير فوا 20% فوا 2 سور 12 غنلاحظ هادي امورتيسابل سور 5 ans واش لا ديرنيير انويتي ولا لا وي لا ديرنيير انويتي ما فيها باس الا جيت ندير هنا ديرنيير انويتي باش انايا فاش مثلا نكون في الامتحان ولا هكا كنخدم اكزرسيس سامبل ولا من ندير لا كونطابيليزاسيون باش نبغي ندير لا كونطابيليزاسيون ديال هادي نقرا هادي نكون حاطاها قدام عيني داكوغ est égal à 10 000 dirhams. عندنا les frais de constitution عندنا الماتيريال دو ترونسبور. بالنسبه لي زوطر ايموبيليزاسيون كنرد ليهم البال فوقاش تشراو الا تشراو في وسط هاد لاني هادي راني خصني نحسب غير لي موا اللي عندي في لونتربريز والا تباعت في هاد لاني هادي راه خصني نحسب غير لي موا اللي عندي في لونتربريز. باغ اكزومبل اي بي ام راه بعناها حنايا شهر 9 دونك غنحسب غير 9 موا من شهر 1 شهر 9 غير لي موا اللي كانت عندي انا هاد لي موبيليزاسيون في لونتربريز. دونك عندنا الماتيريال دو ترونسبور دو ماتيريو عندنا بيجو وسيتروين. بيجو عندي في العام كامل وخصني ودوطخ شوز خصني نرد البال واش راه فوقاش غتولي توتالمون امورتي واش مازال ما تامورتيساش هادو دي زيليمون اللي خصني نرد لهم البال افون دو كالكولي لا دوتاسيون. دونك سيتروين بلوتو بيجو ما عنديش فيها مشكل شريناها ب 150000 غادي ندير بيجو شريناها ب 150000. Le taux d'amortissement est 20%. La durée ديال هاد ولا شحال حنا عندنا هاد بيجو في لونتربريز 12 sur 12 et pas encore مازال ما ولاتش توتالمون امورتي يعني مازال ما ولاتش توتالمون امورتي مازال عليها الحال دونك فوا 2 sur 12. L'annuité ديال ولا la dotation ديال بيجو est égale à 30 000 dirhams. 30 000 dirhams. On va dire encadrer les réponses. عندي سيتروين عندي عندي شريناها ب 130000 لو طو ديالها 20%
اوتر شوز خصني نرد البال واش الامورتيسمون لينيير يعني كونستون ولا ديغريسيف، راه ماشي بحال بحال. لينيير كونستانت الا كانت امورتيسمون كونستانت راه حنا كنخدموا بلا فالور دونطري كيلكو سوا لاني. باغ كونطخ الا كانت عندنا ديغريسيف راه حنا كنخدموا بلا في ان ا ديبي ديكزارسيس ديال ديك لاني. نكملوا. سيترو احنا ماتيريال دو ترونسبور ما عندناش فيها مشكل بجوج بيهم كونستانت امورتيسمون كونستانت. دونك سيتروين شريناها ب 130,000 لو طو ديالها 20%. لا دوغي ديالها خصني نرد البال شحال هاد فوقاش شريت هاد السيتروين هادي، فوقاش خصني نرد البال فوقاش وهي عندي في لونتربريز. عندي شريناها في لو موا 3. دونك عندي 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بلوتو شريناها في لو موا 4 بلوتو باردون. دونك لو موا 3 راه ما داخلش. دونك لو موا 4 4 4 5 6 7 8 9 10 11 12. شحال عندي في الشركه 9 موا. دونك الفي او ديال هاد الماتيريال هاد السيتروين هي 130,000 درهم fois 20% fois le nombre de mois est 9 sur 12. 9 sur 12 غتساوي ليا 19500. 19500 كنكونوا هنا سالينا مع الماتيريال دو ترونسبور. غادي نمشي للماتيريال انفورماتيك. بلوتو راني ما درتش عليها، راني غير بغيت زعما نسطر عليها باش تبان. دابا حنا في ماتيريال انفورماتيك الا مشينا شفنا عندنا اي بي ام ابل. اي بي ام اي ابل. اي بي ام نحسبها ولكن غنقول لكم اونتر بارونتيز ما كاينلاش. علاش؟ راني في لا كيسيون بريسيدونت راه قالوا لي ريغولاريزاسيون ديال لا سيسيون ديال اي بي ام. راني درت لا دوطاسيون كومبليمونتير، راني عرفت درت 20,000 فوا 20% فوا 9 sur 12. يعني اي بي ام ديجا كالكولي اي ديجا كونتابيليزي. اي بي ام ديجا كونتابيليزي. ça sert quoi انني نعاود لو كالكول ونعاود لا كونتابيليزاسيون. ما لو كالكول معليش، ولكن باش نعاود لا كونتابيليزاسيون راه لو بير دو بير. دونك عندي لو دوزيام ماتيريال انفورماتيك هو ابل. هنا غنحل عيني مزيان. ابل عندي امورتيسمون ديغريسيف شريناها في 2008. دونك في 2009 غادي نخدم بلا في ان ا ديبي ديكزارسيس ديال 2009. دونك اول حاجه شنو خصني نحسب؟ خصني نحسب داكشي ديال 2008. دونك لا باز اي لا في ان ا ديال ديبي ديكزارسيس. دونك خصني نحسب لا في ان ا فان بيريود ولا فان ديكزارسيس ديال 2009. كوم سا غادي تكون عندي لا باز باش غادي نحسب في 2009. دونك خصني نحسب في ان ا fin d'exercice ديال 2008 اللي هي début d'exercice ديال 2009. دونك غادي نديرو 25,000 درهم موا حنا كنعرفو بالفي ان ا ما نحتاجش نعاود لا فورمول. في ان ا هي في او موا لو كومول دامورتيسمون. دونك مي في l'amortissement dégressif كتولي الفي ان ا هي الفي او موان لانويتي. علاش؟ ماشي حتى الفي او كتولي هي الفي ان ا ديبي ديكزارسيس موان لو لانويتي. علاش؟ لانني ديجا راني ما كنخدمش بالفي او، كنخدم بالفي ان ا. دونك هي الا جينا نفكروا شي بعقلنا راه في او موان لو كومون دامورتيسمون هي الفي ان ا ديبي ديكزارسيس موان لانويتي. دونك غادي ندير 25,000 موا ديجا هي الفي او. علاش؟ حيت اصلا هذا الماتيريال شريناها في 2008. دونك 25,000 موا 25,000 فوا 40%. علاش؟ لو طو كونستون عندي ديال هاد ابل هو 20% مي ديغريسيف
وعندي le coefficient هو 2 دونك 20% fois 2 هي 40%. شحال وهذا الماتيريال عندي durant هاد لاني هادي 12 sur 12 دونك 25000 fois 40% 40% fois 12 sur 12. Pardon, fois 12 sur 12. Très bien. Donc, غادي نحسب غنلقى لا VNA début d'exercice est égal à 15000 dirhams. Donc هادي 15000 dirhams. soit قلت لكم soit تنقولوا VNA fin d'exercice ديال 2008 ولا VNA début d'exercice ديال 2009. يعني راه même chose هي. Donc الا جيت نحسب لانويتي ديال 2009 دونك هنا غيعطيني لاكس باش نحسب لانويتي كنرمزوا لها بيتيتا. لانويتي دو 2009 غادي تساوي ليا VNA début d'exercice ديال 2009 ولا VNA fin d'exercice ديال 2008 اللي قلنا راه باغي هي fois le taux 15000 dirhams fois 40% est égal à 6000 dirhams. دونك كوم سا كنكونوا حسبنا كاع لي دوطاسيون. اسبيرون نكون هادشي كيبان لكم مزيان. المهم كوم سا كنكونوا حسبنا كاع لي دوطاسيون. كيتبقى لنا لا كونطابيليزاسيون. لا كونطابيليزاسيون اي كوم دونك لا دات. اول حاجه كنشوفوا لا دات. لا دات راه هي لو 31 12 ديال لاني اللي خدامين فيها حنايا اللي هي لو 31 12 2009. دونك في الديبي غنديرو اكريتور وحده. انا جو بريفير اننا نديرو اكريتور وحده. في الديبي كنديرو دي او ا ديزيموبيليزاسيون. اول حاجه عندنا هنا ديزيموبيليزاسيون اون نون فالور اي ديزيموبيليزاسيون كوربوريل. دونك غندير في الديبي دي او ا ديزيموبيليزاسيون اون نون فالور اي دي او ا ديزيموبيليزاسيون كوربوريل. دي او ا Donc DEA des immobilisations en non-valeur et DEA des immobilisations corporelles. Le crédit, غادي ندير amortissement des frais préliminaires, amortissement du matériel de transport et amortissement du mobilier, matériel de bureau et aménagement divers. Amortissement. خلاص هذه كاينه في لا كلاس 6. هادشي لا كلاس 6. وهنا في لو كريدي كنديرو في لا كلاس 2 حيت عندنا دي immobilisations. Donc amortissement des frais préliminaires, amortissement de matériel de port, amortissement de mobilier, matériel de bureau et aménagement divers. Donc, بالنسبة les montants, DEA des immobilisations en non-valeur, le montant ديال 10000 dirhams, نفسو غنحط في l'amortissement des frais préliminaires. Après l'amortissement plutôt DEA des immobilisations corporelles غادي نجمع فيها هذه ديال الماتيريال دو ترونسبور وديال الموبيلي ماتيريال دو بيرو اي اميناجمون ديفير. دونك ديال الماتيريال دو ترونسبور غادي ندير 30000 درهم بلس 19500 غتعطيني 49500. 49500. في الماتيريال موبيلي دو بيرو غادي ندير مونطون واحد هو 6000 درهم. الا جمعت 49500 بلس 6000 درهم تعطيني 55500. 55500. في الليبولي غنديرو دوطاسيون دو ليكزارسيس 2009. تري بيان. لحد هنايا ما عندناش مشكل. ما غاديش ندير ميم دات و لو روتري ديال الفري دو كونستيتيسيون. علاش؟ لانني في لا كيسيون سويفونت نيميرو 6 عطيني نباسي لي زيكريتور ولا ليكريتور دو روتري. دونك غادي نمسح لو طابلو بورسيون اللي عندنا فيها ليكريتور دو روتري. انا بور موا جو بريفير نقول كلمه روتري بالنسبه لشي ايموبيليزاسيون خرجتها ما بعتهاش. وباش نكون شي ايموبيليزاسيون بعتها غادي نقول ليكريتور دو سورتي. هادو دو تيرم اللي انا جو بريفير وصراحه كيجيو مناسبين. دونك لا سيزيام كيسيون هي l'écriture de retrait. عقلوا على هاد لانفورماسيون ديال فري دو كونستيتيسيون. اون فوا كيكونوا طون امورتي كنديروا لو روتري ديالهم. دونك l'écriture
simple في الديبي كوم دابيتود كنسولديو لو كونت ديال امورتيسمون دي فري بريليمينير يعني اللي كنا فوق ما كنا كنكونطابيليزيو لا دوطاسيون ديالو وكنا كنديرو في لو كريدي امورتيسمون اللي كاين في لا كلاس 2 امورتيسمون دي فري بريليمينير تا هنا دون سو كا كنسولديو داك لو كونت كنسولديو بلو مونطون توتال يعني بالفي او tout simplement. Donc, c'est totalement amorti. Donc, automatiquement, l'amortissement est égal à VE, yani la valeur d'entrée des frais de constitution. Donc, on va dire, bien sûr, le 31/12/2009, on dira que c'est la bonne écriture de l'inventaire de régularisation, yani, amortissement des frais préliminaire et le crédit frais de constitution. Le montant dit la valeur d'entrée 50 000 dirhams, 50 000 dirhams. Libler غادي ندير فيه retrait des frais de constitution totalement amortis. نفيها بس نوضح retrait des frais de constitution totalement amortis. Comme ça كتكون هذه هي l'écriture de retrait très très simple شي حاجه اللي واضحه وباينه سهله. ابري غادي ندوزو لا question numéro 7 كتبين لنا فيها présentation au 31/12/2009 A ديال l'extrait du tableau des immobilisations autres que financiers. هذا لو طابلو هذا كيتعطى بزاف سواء كيتعطى مرسوم وحنا كنعمروه يعني كيقول لك عمر سينو كيقولوا لك نبريزونطيو بحال هاد ليكزارسيس هذا. دونك لو طابلو ديال طابلو des immobilisations autres que financiers des immobilisations autres que financiers كتكون لا بريزونطاسيون ديالو اي كوم سوي. كنديرو élément brut début d'exercice, augmentation, diminution, brut fin d'exercice. Donc élément brut début d'exercice, augmentation, diminution, brut fin d'exercice. كيفاش élément كنحط فيه les éléments يعني اللي عندي les immobilisations اللي عندي انا عندي 3 immobilisations عندي frais de constitution عندي matériel de port عندي matériel informatique. سدينا البروت ديبي ديكزارسيس يعني الفي او ديالهم يعني شحال ساويين الفي او ديالهم اكزاكتومون يعني سي بغيت نانسيستي على ان هذا لو طابلو هذا ما عنده حتى شي علاقه بالامورتيسمون يعني الامورتيسمون هنا ما كتحدد والو ديجا بالنسبه واخا حنا كنحسبوا لامورتيسمون كنعرفوا ان مثلا الماتيريال دو ترونسبور راه ديمينيت لا فالور ديالو بهادي وهادي ولا في ان دابا ديالو ماشي هي الفي او ولكن مالغري تو سا كنكونطابيليزيو داكشي كوم شارج ولكن في لو patrimoine de l'entreprise c'est-à-dire le bilan كيبقى محتفظ les éléments les immobilisations avec leur VE يعني avec leur valeur d'entrée. هذه راه parmi يعني parmi les principes fondamentaux de la comptabilité. Donc, quand on a frais de constitution VE dialogue, il y a 50 000 dirhams. Quand on a matériel de transport, il y a 150 000 dirhams. هادشي كندير اللي كان قبل le 31/12/2008 avant le 31/12/2008 avant هنا avant le 31/12/2008 وهاد بغيت fin d'exercice يعني شنو عندي le 31/12/2009
شنو عندي في لو 31 12 2009 وهذا الشيء افون لو 31 12 2009. دونك وفي الماتيريال انفورماتيك عندي 45000 درهم. في لوغمونطاسيون شنو كندير في لوغمونطاسيون؟ واش شريت شي ولا خلصت شي فري دو كونستيتيوسيون، واش شريت شي ماتيريال دو ترونسبور، يعني بمعنى اخر لاكيزيسيون صافي باش ما تدوخوش لي زاكيزيسيون. فري دو كونستيتيوسيون بيان سور ما كاين والو. ماتيريال دو ترونسبور نرد البال كاين داك الماتيريال دو ترونسبور سيتروين راه حنا شريناه حتى لو موا 4 جو بونس. la VE ديال Citroën هي 130,000 درهم. donc 130,000 درهم. après matériel informatique ما شرينا فيه والو. diminution ça veut dire quoi diminution؟ يعني la cession يعني cession البيع. واش بعنا شي حاجه بالنسبه لفري دو كونستيتيوسيون ما بعنا حتى شي حاجه. بالنسبه لفري دو كونستيتيوسيون راه حنايا خرجنا درنا لا سورتي لو روتري درنا لو روتري دي فري دو كونستيتيوسيون. ها هو مازالنيش فوق لو طابلو درنا لو روتري ديال لي فري دو كونستيتيوسيون. دونك غادي ندير 50,000 درهم. خرجت 50,000 درهم. بالنسبه للماتيريال دو ترونسبور واش درنا شي سيسيون ديال الماتيريال ولا روتري ديال دونك هنا غندير سيسيون او روتري. لا سورتي اون جينيرال يعني سورتي ماتيريال دو ترونسبور واش درنا سيسيون ولا الروتري ديال شي ماتيريال نو تيري كانت غير اكيزيسيون سولمون. بالنسبه للماتيريال انفورماتيك وي راه حنا بعنا الماتيريال اي بي ام اللي كانت الفي او ديالو 20,000 درهم. دونك 20,000 درهم. باش نعرف البروت فان ديكزارسيس كانش البروت ديبي ديكزارسيس وكنزيد عليه لي زاكيزيسيون وكنقص منه لي سيسيون ولا لي سورتي ولا لي روتري وكيعطيني البروت فان ديكزارسيس. بالنسبه لفري دو كونستيتيوسيون تيري ما بقاش. بالنسبه للماتيريال دو ترونسبور غادي ندير 150,000 بلس 130,000 درهم غتعطيني 280,000 درهم. بالنسبه للماتيريال انفورماتيك غادي ندير 45,000 درهم موان 20,000 درهم غتعطيني 25,000 درهم. كوم سا كنكونوا سالينا لا كيسيون نيميرو 7 اللي كيكون بريزونطاسيون ديال طابلو دي زيموبيليزاسيون اوتر كو فينانسي على الشكل هذا. دابا غادي نمسح لو طابلو وغادي بون مور ما مسحت لو طابلو غادي ندير دابا بقينا في لا بريزونطاسيون ديال l'extrait du tableau des amortissements. donc tableau des amortissements. La présentation du tableau des amortissements هي très simple بحال l'extrait du tableau des immobilisations. انا جو بريفير نخدم بهاد لي طابلو هادو اما هما كاينين بزاف ولكن قد ما سهلنا قد ما احسن. دونك لو طابلو كيكون على هذا الشكل هذا. كيكون فيه حتى هو élément le cumul d'amortissement, dotation de l'exercice et l'amortissement. Donc élément هنايا في la première colonne كتكون عندي élément cumul début d'exercice, cumul début d'exercice يعني le cumul d'amortissement ديال début d'exercice d'exercice. Après كنديرو dotation de l'exercice هنا exercice 2009 هنا cumul d'amortissement 2008. Après كتكون عندنا amortissement sur immobilisation sortie حيت اي immobilisation كنديرو لها لا sortie حنا كنسولديو l'amortissement ديالها amortissement sur immobilisation sortie. Après كنديرو le cumul de fin d'exercice cumul de fin d'exercice هنا يعني اللي كاين في le 31/12/2009.
بغيت نوضح لكم ان الدوتاسيون دو ليكزارسيس بمعنى اوغمونطاسيون، لامورتيسمون سور ايموبيليزاسيون بمعنى ديميسيون. بمعنى هادشي لي دوتاسيون اللي درنا في الديبي دورون ليكزارسيس 2009 والدوتاسيون اللي درنا بلوتو اللي درنا هنا في لو كريدي وهنايا اللي درنا في لو ديبي، يعني هنا اللي صولديناها وهنايا اللي كونستاتيناها. دونك عندنا فري دو كونستيتيوسيون، لي زيموبيليزاسيون اللي عندنا، ماتيريال دو بور، ماتيريال انفورماتيك. بالنسبه لو كومول ديبي ديكزارسيس من غادي نجيبو من لي دوني اللي عندي في ليكزارسيس هادوك اللي محطوطين تماك. دونك 40000 درهم، 97500 et le matériel informatique 21000 درهم. بالنسبه للدوتاسيون دو ليكزارسيس من غنجيبها من لا كيسيون نيميرو 5، داكشي اللي درنا له الدوتاسيون ديالو. دونك فري دو كونستيتيوسيون درنا ديال 10000 درهم. غنمشي نشوف بشحال كريديتيت لو كونت امورتيسمون دي فري دو بريليمينير، شحال كريديت لو كونت ديال الماتيريال دو ترونسبور، عندي فيه 42500 plutôt 49500 plutôt, pardon. Après l'amortissement du matériel de bureau, on dit ديال وخدرت انا 6000 درهم، مي راني ديجا في لا كيسيون نيميرو 4 درت 3000 درهم ديال الدوتاسيون كومبليمونتير، يعني 6000 بلس 3000 اللي هي 9000 درهم. وي l'amortissement sorti بالنسبه لي فري دو كونستيتيوسيون، وي راحنا درنا لو روتري وصولدينا لو كونت امورتيسمون دي فري بريليمينير باغ 50000 درهم. الماتيريال دو بور ما خرج منه والو حيت ما درنا لا سورتي حتى شي حاجه فيه. الماتيريال انفورماتيك درنا لا سورتي ديال الاي بي ام، ماتيريال انفورماتيك اي بي ام، وكانت لا لو كومول دامورتيسمون ديالو 14000 درهم. لا بغيتو تاكدوا شوفوا لا كاتريام كيسيون، دونك 14000 درهم. Après le cumul, le cumul début d'exercice, plus les dotations, moins l'amortissement sur immobilisation sortie. La première, c'est 0. La deuxième, il y a 147 000 dirhams. 147 000 dirhams. Hadi plus hadi. Le matériel informatique, 21 000 dirhams plus 9 000 dirhams moins 14 000 dirhams. À 16 000 dirhams. Après, كيف كتشوفوا هنايا لا بريزونطاسيون سهله فاسيل ماسيل. دونك ابري غادي ندوزو قال لك سي نديرو طابلو دو بلو او موان فالو دي زيموبيليزاسيون سي دي. فهاد لو طابلو هذا اللي غنديرو من بعد كيحتاج غير لي زيموبيليزاسيون سي دي. شنو بعنا هنا؟ بعنا غير اي بي ام، دونك غنستعملو غير اي بي ام في هاد لو طابلو هذا. دونك طابلو دو بلو او moins value. بالنسبه لو طابلو ولا لو ديرنيي طابلو اللي بقى لنا اللي هو سميتو طابلو دو بلو او موان فالو دي زيموبيليزاسيون سي دي. انا ديجا تراسيتو حيت كنت خدامه حتى لقيت الكاميرا طفات. عندنا هنايا كنحتاجو اليمون فالور دونطري، لو كومول دامورتيسمون، لا في ان ا، برودوي دو سيسيون يعني لو بري دو سيسيون et le résultat de session بمعنى هذا كنحتاجو فيه seulement les éléments اللي بعنا. حنا كنعرفوا باللي اي بي ام لو ماتيريال انفورماتيك اي بي ام هو اللي تباع. دونك اليمون غادي نحط اي بي ام، فالور دونطري غادي ندير لا فالور دوريجين هي 20000 درهم. لو كومول دامورتيسمون هنايا ما كاينلاش انني باش غادي نعاود ندير لي كالكول من جديد. ديجا الا مشينا للكاتريام كيسيون اللي فيها لا ريغولاريزاسيون دو لا سيسيون غادي نلقاو بلي في لامورتيسمون صولديناها ب 14000. دونك لو كومول دامورتيسمون سي 14000. ميم بالنسبه لا في ان ا حتى هي ديجا محسوبه ودرناها في لا ريغولاريزاسيون كانت عندنا 6000 درهم. Le produit de cession ou bien le prix de cession, déjà حسبناه في la troisième question اللي لقيناه هو 10500 درهم. Et بالنسبة le résultat de cession, déjà عندي في les informations de l'exercice اللي هي 4500 درهم، mais عندنا plus value يعني plus 4500.
سي ما عنديش لو ريزولتا دو سيسيون ديما نحط في بالي لا فورمول ديال لو ريزولتا دو سيسيون ايت ايغال لا في ان ا موان لو برودوي دو سيسيون. كنكونوا واحد هنايا سالينا لا فيديو ديالنا، نتمنى تكون استفدتوا. على بروشين ان شاء الله، والله يحميكم من هذا الوباء، والسلام عليكم.